أيها الإخوة، ندخل معكم الآن إلى هذه الخطوة العظيمة الضخمة العجيبة، الحقيقة عجيبة جدا، في ترتيب الإسلام لنقل الناس من الظلمات إلى النور. طبعا أنا قلت لكم كان في جاهلية لقيها شخص محمد صلى الله عليه وسلم، فبدأ يختار وينتقي وانتقى. إيه أول حاجة يقولها لهم؟ العجيبة الغريبة، إن والله يا أخي سبحان الله، هذا الدين بدون ما نتعلمه ما نسويش حاجة. إن قبل ما يقول لهم التوحيد قبل ما يقول لهم لا إله إلا الله، قبل ما يتقال الصلاة، قبل النسك، قبل أي شيء، بدأ يكلمهم عن مخهم، عن طريقتهم في التفكير، عن عقلهم، قبل كلمة لا إله إلا الله أصلا، اللي هو المنهج العلمي، منهج العقل الراشد، المنهج العقلي في التفكير. يا خبر، قبل ما تقول له لا إله إلا الله، لأنني لن أقول له لا إله إلا الله تلقينا، يا حبيبي قل لا إله إلا الله، لا، ده أنا أريد أن أقولها له مستنبطة من المنهج العلمي والعقلي. ولذلك كان قبل ما أكلمكم عن القرآن، يا خبر، قبل أن أكلمكم عن ربط الناس بالقرآن، وأن القرآن هو الذي سيستخدم في الدعوة، وأن إذا به أول كلمة تنزل اللي هي اقرأ. لحظة واحدة، في حاجة مهمة جدا، اوعوا تفتكروا ان اقرأ زي ما المساكين بيقولوا معناها القراية والكتابة ويستخدموها في إعلانات محو الأمية والكلام ده. لا، اقرأ هي المنهج العقلي. ليه بقى؟ ما الدليل؟ واضح. دلوقتي الله تعالى قال لرسوله اقرأ. أنا أسألكم، الرسول عليه الصلاة والسلام حتى مات قرأ؟ كان بيقرأ؟ لا، ده مات أميا. الله، يعني ربنا قال له اقرأ وهو ما سمعش الكلام؟ لا، حاشاه ذلك طبعا. طب كان الأمر لغوا؟ لا طبعا. خلاص، يبقى اقرأ مش معناها القراية والكتاب، هو القراية والكتابة جزء من اقرأ، علشان بس ما حدش يفتكر ان انا ضد القراءة والكتابة تبقى كارثة بقى، ها. انما اقرأ مش مسألة اني افك الخط، وانما اقرأ اكبر من هذا بكثير. اقرأ معناها منهج العقل في التفكير، اللي احنا بنسميه الاستقراء. ولذلك الناس النهاردة اللي بيتكلموا عن المنهج العلمي يقول لك والله منهج ديكارت كذا. ماله منهج ديكارت ده؟ لأنه بيتكلم عن المنهج العلمي. ومنهج أرسطو كذا، ومنهج أفلاطون. يعني مثلا تلاقي واحد يقول المنهج العلمي هو منهج التجربة والخطأ، التاني يقول لا، المنهج العلمي هو منهج الاستقراء. وهقول لكم يعني ايه. واحد تالت يقول لا لا لا، المنهج العلمي مش تجربة وخطأ ولا الاستقراء، المنهج العلمي هو المقدمات والنتائج. المقدمات ودي ايه بقى؟ تلاقي جامعات اوروبا وجامعات اليابان وجامعات امريكا وجامعات بلادنا العربية والاسلامية كله شغال في الكلام ده، محاضرة طول السنة عن المنهج العلمي، كلام محترم عن المناهج العلمية. فإذا ما بينت لكم الآن إن الثلاث سطور اللي هم نزلوا اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، عبارة عن تلخيص للمنهج العلمي بكامله والعقل وطريقة العقل في التفكير. ولذلك لو سمحتوا أنا هقرأ لكم تاني الثلاث سطور دول
انتوا عندكم المصاحف سورة العلق في الجزء 30. قول لي كده فيهم أي كلام عن لا إله إلا الله، عن التوحيد. اقرأ باسم ربك الذي لا إله إلا هو، لا، الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. فين لا إله إلا الله فيها؟ مفيش. في إشارات حاضر، لكن أمال إيه؟ وكما قلت لكم لا يمكن يكون معناها القراءة والكتابة كفك الخط، وإنما معناها المنهج العلمي، وإلا كان يبقى الرسول عليه الصلاة والسلام حاشاه ذلك صلى الله عليه وسلم سيدي يكون عاصيا، لأنه قال له اقرأ، قال له ما أنا بقارئ وما تعلمش. عارف لو كان معناها القراءة والكتابة كان تاني يوم الرسول عليه الصلاة والسلام إما جبريل يعلمه، وإما واحد يعلمه ازاي دي ألف ودي ب ودي جيم ودي وهكذا. إنما لم يحدث هذا حتى مات، ومات أميا. وطبعا انتوا فاهمين، انا هقول لكم لمجرد يعني، انما اظن انتوا فاهمين ان امية الرسول عليه الصلاة والسلام ده شرف عظيم، ده مش نقص. ده امية الرسول الله يريد ان يعطل طريقة تلقي العلم عن طريق التعلم كنوع من الضمانة، علشان يقول لك انه ليس عنده طريقة لتلقي كل هذه العلوم بالتعلم إلا من عند الله. فربنا سبحانه وتعالى عطل عنده طريقة الفهم. زي ما تقول لواحد ايه، والله طب فلان ده عرف ازاي؟ تقول له يمكن قرأ الجورنال، يمكن قرأ في كتاب. يقول لك ازاي بقى؟ اذا كان قال هذا الكلام قبل ان يطبع الكتاب بسنة، او قبل ان تصدر الصحيفة باسبوع، او يعني فكأنك تقول إن محمدا صلى الله عليه وسلم قال هذا الكلام وليس عنده أصلا طريقة لتلقي العلم. فالأمية ركن في الدعوة، أمية الرسول. إنما أنا وإنت علينا أن نتعلم، لأن إحنا ما بينزلناش جبريل، ما عندناش وحي. إحنا إنما العلم بالتعلم والحلم بالتحلم. فإحنا بنتعلم عن طريق أدوات التعلم، إنما الرسول عليه الصلاة والسلام الله عطل عنده أدوات التعلم، وما علمناه الشعر وما ينبغي له. لو حب يتعلمه مش هيعرف يتعلمه. عطل عنده أدوات التعلم ليكون الطريق الوحيد هو الوحي على سبيل المعجزة. دي نقطة جانبية كده. أرجع بقى للخط، إنه الأمية التي كان عليها النبي عليه الصلاة والسلام ظلت حتى مات، وده معناه ان اقرأ مش معناها قراءة وكتابة. ولذلك لما جاءه الملك وقال له اقرأ، قال ما أنا بقارئ. اقرأ ما أنا بقارئ، اقرأ ما أنا بقارئ. أسألكم سؤال، هل الملك بعد ذلك قال له كلاما معناه القراءة، بمعنى انه يفك الخط يمسك ورقة وقلم كده ويقرأ؟ هل قال له هذا الكلام؟ لا أبدا، ما قالوش كده. وإنما قال له اقرأ باسم ربك الذي خلق. إذا دي قراءة من نوع مختلف. ولذلك قال الله تبارك وتعالى عن النبي عليه الصلاة والسلام، يقول فإذا قرأناه، عن القرآن، إذا جبريل نزل بالوحي بالقرآن الذي قرأه الله عز وجل على جبريل، وقرأه جبريل على النبي عليه الصلاة والسلام، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. طب امال اقرأ معناها ايه؟ معناها كما قلت لكم وكما سأبين الآن إن شاء الله، المنهج العقلي والعلمي، في التفكير. كيف أفكر؟ واسمعوا أيها الإخوة، اسمعوا كيف ينير الله تعالى اللمض، الأنوار، كيف ينير الله عقول الجاهليين بمصابيح الإضاءة لتشرق. العقل الجاهلي المعتم المطموس المظلم، اللي كان بيقول أنا ما فكرش، أنا اللي يقوله أبويا مظبوط، واللي يقوله كبير القبيلة مظبوط، واللي يقوله كذا مظبوط، وأنا العقل المعتم. كيف بدأ الإسلام ينير فيه المصابيح مصباحا مصباحا. اسمعوا واستمتعوا بهذا. ويؤسفني والله يؤسفني أن هذا الكلام مما يهمله الذين يتكلمون في أماكن معينة، لأنهم يعني متحفظين كلام معين،
يعني يؤسفني أن هذا الكلام لا يكون مطروحا. يقول تعالى اقرأ باسم، وعايز أقول لكم برضو قبل ما أدخل فيه كده، اوعوا تفتكروا أن تعلم القراية والكتابة سينقذ أمتنا وشعوبنا من الضياع اللي هي موجودة فيه. اوعوا تفتكروا، بالعكس المستعمرين سواء الإنجليز قبل كده والفرنسويين أو النهاردة الأمريكان وغيرهم من أعداء هذه الأمة، يمكن هم اللي يدعموا برامج محو الأمية. ليه؟ لأن أنا لما أعلم الشعب القراية والكتابة، أقوم لما أقعد أنا في مكاني وأدوس على زر واحد فطلع 20 مجلة و20 جريدة، أقوم أبقى ألقن الشعب فكرتي، إعلامي، خطتي. إنما لو الشعب لا يقرأ ولا يكتب، فالقراءة والكتابة فقط، أنا لست ضد القراءة والكتابة، ده أنا معاها ومن أنصارها وعايز أعمل محو أمية. أنا بخاف من الناس اللي بيفهموا غلط، الحقيقة بخاف منهم جدا. إنما أنا بتكلم عن تعلم القراءة والكتابة فقط. يوم يبقى أنا عملت إيه؟ إن أنا عرفت الناس أعرف. ولذلك توصيل الكهرباء للقرى دي أصلا فيها مصالح، يا مرحبا على العين والراس، إنما دي أصلا خطة استعمارية مصممين. عارف لو الحكومات المحلية قصرت في توصيل الكهرباء للقرى، التانيين يزعلوا منهم، يقولوا لا وصل له، أنا عايز وأنا قاعد عندي أدوس على زرار أطلع 50 قناة فضائية، 500 قناة فضائية، أعرف أوصل إلى شرايين المجتمع كلها. خلي التلفزيون اللي هو الشيطان، الفتنة التي دخلت كل بيت وابر ومدر فلم تدع منه بيتا إلا دخلته شيطان جوه البيت، علشان أعرف أوصل فكرتي ويطلع المذيع فلان يستضيف فلان ويعمل، أو ما أعرف أوصل. ولذلك أنا قلت كتير جدا إن أخطر شيء على الشباب والكبار وكله مش الرقص والأغاني ومش الفيديو كليب ومش الأفلام والمسلسلات، ده الأخطر من ده كله البرامج اللي بتستدعي، اللي بتدعو فنانة أو فنان، ممثلة أو ممثل، مغنية أو مغني، رقاصة أو رقاص، وتجري معاهم حوار. ليه بقى؟ لأنها بتدرس القيم الجديدة بتاعتهم، بتدرسها، بترسيها. تبقى البنت شايفة ان ما فيهاش حاجة ان يكون لها واحد زميلها وصديقها، وشايفين النموذج والمثل الاعلى، وشايفين اللبس شكله ازاي والخروج ازاي، وتطلع بعض برامج يعني تقول كلام فظيع. ليه؟ ده بتدرس. الافلام بتعمل كده والمسلسلات بتعمل كده، لكن هذه البرامج تفعلها مع اشخاص حقيقيين وليس مع اشخاص ممثلة. خطير. تبديل قيم الأمة، تبديل مناهج، تبديل مقاييس الأمة، تبديل أب من الأسئلة والله اللي جاية اللي أنا ما بلحقش، خليها مش هعرف أجاوب أسئلة أنا خلاص في اليوم الثلاث ده تاني أبدا يعني. فالأب من الأسئلة دي بيقول لي أنا لما بقول لبنتي حاجة، هي وأمها بيقولوا لي يا بابا خلاص ده الدنيا مش كده دلوقتي، ده بقى شيء طبيعي. البنت طالعة من الجامعة والدنيا ليلت، فزميلها بيوصلها ما فيهاش حاجة، وبعدين مش أحسن ما تتعاكس في الطريق، فزميلها يوصلها، وبعدين وهم ماشيين عطشوا شوية ما فيهاش حاجة، فاتوا يشربوا حاجة ساقعة عشان عطشانين والدنيا حر، وبعدين لما عطشوا وقفوا يشربوا رجليهم تعبتهم قالوا يقعدوا شوية فقعدوا في الكازينو. عشان يعني شوف مسائل. كاتب لي سؤال بهذا المفهوم الأخ في الأسئلة المبعوثة دي. يعني معنى كده ان البنت وامها بيقولوا للأب اللي انت بتقوله ده انه بطلوا كذا، ده انت مش عايش في الدنيا. شايف ليه بقى؟ التلفزيونات بتقول لهم كده، بتقول ان البنت مش غلطانة لما تلبس اللي بتلبسه فوق يبقى طالع واللي بتلبسه تحت يبقى نازل ويبان من الوسط كذا، وتلبس كذا وتمشي كذا في الطرقات، يقوم حد يعاكسها. لا عيب تعاكس البنات، مش دي يمكن اختك ويمكن، انما هي مش غلط تفعل هذا الكلام، لانه هناك اصدار كتب ومجلات وجرايد وتلفزيونات واذاعات، وفي تلقي. فالإسلام حتى لا يقول للناس تعلموا القراءة والكتابة التي تمكن عدوكم من احتلال عقولكم،
قال لهم لا، ده أنتوا تعلموا القراءة التي هي منهج العقل في التلقي، اللي هو الاستقراء، كما قال ديكارت وأفلاطون وأرسطو وأصحاب المناهج العلمية، والراجل الألماني ده اسمه شوماخ إيه مش عارف إيه وفلان كذا، قالوا هذا الكلام عن مناهج العلمية. فالإسلام يطرح القراءة التي هي منهج العقل في التعلم. إيه الدليل على كده؟ اسمع بقى الآيات. يقول تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. فأنت حين تقرأ، أنا عجبني قوي الإمام الفخر الرازي الله يكرمه وكتابه رائع، طبعا أنا عارف إن عوام المسلمين لو قروه ما يعرفوش يفهموه قوي، كتابه في التفسير الكبير رائع الحقيقة. لما يقول لك إيه؟ إنه من أجمل ما قيل في اقرأ باسم ربك أن آلة القراءة، يعني بدل ما أقول اقرأ بعينك، اكتب بقلمك، فأقول لك اقرأ باسم ربك، أن باسم ربك هي آلة القراءة. يعني أنت عندما تقرأ أنت مش بتفكر تفكير مطلق كده بمزاجك، لا، ده أنت تقرأ مستعملا منهج الله باسم ربك، أي بالطريقة التي يعلمك بها ربك. ولذلك زي ما تقول أنا رايح لمعلم مؤتمن، لمدرب مؤتمن، ومؤهلات الله عز وجل. ولذلك اقرأ متعلقة بكلمة ايه؟ باسم ربك، مش تخبط، لا، ربنا هيوري لك الأمور بنظامها. اقرأ باسم ربك. مؤهلات الله عز وجل: أولا أنه ربك. يعني ايه؟ يعني ايه رب؟ الرب، الربوبية هي كل ما يأتي من الله إلينا، كل ما يأتي من الله إلينا. إنما الألوهية كل ما يأتي منا نحن إلى الله، يعني رايح جاي. الذي يأتينا من الله هو ربوبية الله، رزق، خلق، عطاء، رحمة. إنما اللي يطلع منك إلى الله أنك تذكر الله، تصلي لله، توحد الله، هذا ما يليق بألوهية الله. فالله لم يقل فاقرأ باسم الله، ما قالوش كده، ما قالوش اقرأ باسم الله، قال له اقرأ باسم ربك. يعني تذكر أن ربك هذا هو الذي أعطاك وخلقك ورحمك وأطعمك وسقاك وأكرمك فهو مؤتمن عليك. ومن مؤهلات الله التي ذكرت في السطرين دول، اقرأ باسم ربك الذي خلق، أنه الأكرم. الأكرم، اقرأ وربك الأكرم. هذه مؤهلات الإقراء والتعليم والتوجيه إلى المنهج العلمي. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. أنا لما أشوف أن الله تعالى كريم، يعني إيه كريم؟ الكريم هو الذي يعطي شيئا بدون مقابل. أنا لما أدي حاجة ولها مقابل ده ما اسميش كريم. يقول لك شو فلان جاب لي هدية رائعة، ده مش كرم لأنه هدية وأنت بترد له الهدية. إنما الكريم هو الذي يغدق عليك دون أن ينتظر. فإذا قيل إن ربك الأكرم، يعني هو حين يعلمك لا يريد منك شيئا معينا كمقابل، هو يعلمك كيف تتعلم الحياة. اقرأ باسم ربك بصفات الربوبية الذي خلق، هرجع لها، ثم يقول اقرأ وربك الأكرم. طيب، اقرأ باسم ربك، من يدريني أنها ليست القراءة والكتابة؟ كلمة باسم ربك وكلمة الذي خلق. الذي خلق دي يا إخوة هي أول نقطة في هذا الدين. أول ما طرحه الله تعالى على عباده في هذا الدين الخلق. ليه بقى؟ لأن الخلق مملوك للكافر كما هو مملوك للمسلم، مملوك لليهودي ومملوك للنصراني، مملوك للملحد، مملوك للرجل والمرأة، مملوك للكبير والصغير. طريقة الخلق. فيقول لك قل انظروا ماذا في السماوات والأرض، قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الله الخلق. جعل الله الخلق كتابا مفتوحا أمام الناس،
وكتب في كتاب القرآن، ما هو في كتاب الكون وفي كتاب القرآن، كتب في كتاب الكون أسرارا لهذا الخلق، أسرار معينة. ليه؟ لأن لما أجي أعرض على حضرتك هذه الكوب، والكوب ينفع هذه وهذا، وأقول لك الكوباية دي أنا الذي صنعتها، ويأتي واحد آخر ويقول بل أنا الذي صنعتها، فتقوم تعمل إيه؟ أقول لك طب اسمع، أنا هقول لك الدليل على أنني الذي صنعتها. هذه الكوباية لو انكسرت ستجد أن ما بداخلها فخار لونه كذا غير اللون الطبيعي الفخار، لأني كسوته بكذا وكذا وخلطته يومئذ وأنا بعمل فخار وأعجنه وأحرقه، خلطته بمادة فأعطته لون مختلف. فأصبح لو انكسرت الكوباية ووجدت اللون الذي ذكرته لك، يبقى أنا فعلا من صنعت الكوب، أو على الأقل على علم بصنعته، والتاني الذي اتضح أنه مخطئ ليس على علم بصنعته. فالله تعالى في القرآن كأنه يقول لك إنك إن نظرت في الخلق ستجد تطابقا بين الخلق وبين القرآن الذي بين يديك. هذا التطابق هو الذي يدلك على أن من خلق هذا الخلق هو من أنزل هذا الوحي والتبيان والتنزيل. فقال الله تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق، علشان ما تتصورش أنه ادعاء. أنا ما قلت لكش لا إله إلا الله لسه. أنا بيعجبني قوي، وهذه قصة من أجمل ما ذكر، أن الإمام أبو حنيفة أرسل واحد في العراق إلى مدينة البصرة ليعلم الناس فقه أبي حنيفة. فالراجل كان واحد زي حالاتنا كده، راجل إيه على قد حاله، يعني أهو بيقولوا السلام، ولا عنده فقه ولا عنده المعية ولا ذكاء، هو راح يقول الكلام وخلاص. فلما راح تطرح مسألة من مسائل الفقه فيقول قال أبو حنيفة في هذه المسألة كذا وكذا وكذا. فالناس قالوا له ايه أبو حنيفة ده؟ مين أبو حنيفة ده؟ بس يا راجل ده احنا الأئمة بتاعتنا قالت كذا وقالت كذا، واحنا أئمتنا أولى من أبي حنيفة. فرخص مذهب أبو حنيفة عندهم، رخص. فعاد الرجل إلى أبي حنيفة يقول له ماذا أفعل يا إمام؟ الناس يعني قالوا لا أنت غلطان، أنت اعكس، أنا هقول لك الطريقة. أنت إذا طرحت مسألة قل هذه المسألة قيل فيها كذا وهو لا يستقيم لأن كذا وكذا وكذا، حتى يظهر أن هذا الرأي غير صحيح، وقيل فيها كذا حتى يظهر أن هذا الرأي غير صحيح، وقيل فيها كذا، 3-4 آراء، حتى إذا تبين الناس أن الآراء المطروحة لا تستقيم مع صحيح الشرع والعقل فعلا، وأنه فيها كلام، قول وهناك رأي قال كذا وكذا وكذا، فبرئ من كل هذه المثالب. فحينئذ سيعجب الناس بالرأي ويقولون فمن قائل هذا الرأي؟ فقل قال به أبو حنيفة، خلاص. وبهذا تكون قد قدمت للناس الهدى بطريقة يعني سهل يستقبلوها. فالله عز وجل لو أنه بدأ سورة العلق اللي هو أول ما نزل من القرآن بقوله إنه لا إله إلا الله، يقولوا لا أمال الهبل ده بيعمل إيه؟ بيلعب؟ أمال مناه؟ أمال اللات؟ أمال العزة؟ أنت فاهم إن إحنا أمال عزير؟ أمال المسيح؟ أمال لا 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 لا. فأراد الله تعالى قبل أن يقول، لذلك السورة اللي نزلت بعد كده إيه؟ نون والقلم وما يسطرون، برضو بتتكلم عن التسطير والقلم والعلم والقراءة والكتابة، المنهج العلمي برضو. وحتى سورة المدثر وسورة المزمل تلاقي في أولها يا أيها المدثر قم فكبر وربك، قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر، أمور عليه هو ولا تمنن تستكثر فإذا نقر في الناقور. سورة المزمل يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. يا جماعة أين كلمة يا أيها الناس اعلموا أنه لا إله إلا الله؟ لابد من المقدمات لها.
ولذلك الإسلام في طرحه للدعوة كان في طريقة غريبة جدا، إنه أنا عارف أنني رسول الله وأنني القرآن وأنني الصواب وأنني الصحيح ومع ذلك دعوته ماذا تقول؟ تقول وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين، يا إما أنا على ضلال وأنتم على هدى، وإما أنا على هدى وأنتم على ضلال. طب نعمل إيه؟ قال قل هاتوا برهانكم، هاتوا الدليل. هو دي ملخص دعوة الإسلام، الدعوة التنويرية الحقيقية. قل هاتوا البرهان، قل هاتوا برهانكم، هاتوا الدليل. أفلا يعقلون؟ أفلا يتدبرون؟ أفلا يتفكرون؟ انظروا، اسمعوا، اعقلوا فتكون لهم قلوب يعقلون بها. دعوة الإسلام هي هذه الرغبة. الرغبة في إيه؟ الرغبة في أن يكون عندك منهج تفكر فيه. ولذلك قال تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. كلمة علق هي أن الأمر يتعلق بشيء، وكأني بالقرآن يقول إن التعلق اللي هو زي ما قلت لكم منهج الاستنباط، إن أنا باخد من هنا أقول ما دام كذا وكذا فإذا كذا. الاستنباط آخذ من المقدمة النتيجة، أقول ما دام كذا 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 يبقى إذا كذا. فيقول له خلق الإنسان من علق، مبدأ التعلقات الفكرية. صحيح احنا عارفين كمسلمين، انا فاهم الكلام ده، ان الناس فاهمة انه علقة، والعلقة معلقة في جدار الرحم، وانها ملتصقة في جدار الرحم وبعدين تنمو ايوه ده صحيح. لكن العلقة هي هذا التعلق، ان الامر متعلق بالذي قبله، ان الامر. ولذلك قال تعالى خلق الانسان من علق، من علق. فبدأ الذي يسمع يقول كأن الإسلام يريد أن يحدثني عن أن العلاقة نمت. وإن شاء الله أنا أكلمكم بس الأسبوع القادم عن كتاب الكون وكتاب الإيمان، وكما أوردته سورة سماها الله تعالى باسم الإيمان، سورة المؤمنون. سورة المؤمنون هتلاقي أول 5-6 آيات في صفات المؤمنين، تاني 5-6 آيات في صفات الخلق، ثالث 5-6 آيات في صفات الإيمان. ورائعة سورة المؤمنون، وقروها من الأسبوع ده الأسبوع الجاي، حضروها، ديني قلت لكم مبكرا. إنما الذي خلق الإنسان من علق، التعلقات هذه علقة وصلت إلى مضغة إلى حتى صار أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ولكي يقول الإسلام هذا، عشان تعرفوا أن القراية مش القراية والكتابة وإنما هي المنهج العلمي، قال إن رتبة هذه القراءة أنها وصلت أنه علم الإنسان ما لم يعلم. شوف رتبة، شوف درجة العلم، أنه كان الإنسان لا يعلم شيئا إطلاقا. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا خالص، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. يبقى هي سبيل العلم. ثم تكلمت سورة اقرأ عن موانع العلم. كلا إن الإنسان ليطغى، الطغيان بيخلي المخ يضلم. أن رآه استغنى، أول ما يشوف إن المال توفر عنده وزاد، أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعة. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، هل كان الأمر أمر هداية، أمر منطق، أمر صواب، أم كان صدا عن هذا؟ ولذلك أيها الإخوة سورة اقرأ، وطبعا واضح أن الوقت الآن لن يسعفنا لمزيد من السرد والبيان، ولكن سورة اقرأ تحدثت عن المنهج العلمي وقدمته على الكلام عن التوحيد. ليه؟ لأن الكلام عن التوحيد سيأتي بعد ذلك كنتيجة، إنما سورة اقرأ بتتكلم عن المقدمات، كيف أفكر. فاكرين أنا لما قلت لكم يا إخوة أن العقل الجاهلي كان عقلا مظلما معتما مقفل ملوش قيمة،
والله سبحانه وتعالى أخرجه من العتمة بهذه الإضاءة، فبدأ الذي يجلس يقول لا، يبقى أنا لازم أفكر. الفكر والتفكير، ولذلك كما قلت لكم تحرير الشعب ليس بتعلم القراءة والكتابة، وإنما بتعلمه كيف يفكر لنفسه، وكيف يستقل عن مستعمره، وكيف يستقل عن عدوه. يقول تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ما لم يكن يعلمه أبدا. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. لذلك أيها الإخوة، أرجو في ختام هذا اللقاء الكريم أن أكون قد أوضحت نقطة في منتهى الأهمية، وهي أن الدخول من الجاهلية إلى الإسلام يقتضي تحرير العقل من القيود التي تمنعه من التفكير، تحرير العقل وإطلاقه، وبالطريقة الرشيدة، مش بالطريقة زي اللي عاملها الراجل إياه دهوت، اللي انتوا عارفين اللخبطة بتاعته اللي ذكرته أنا امبارح ومن قبل وغيره. إنما يعني تحرير العقل ليفكر بصواب، ولكي لا تكون عائلتي هي عقلي، وآبائي هم عقلي، وتحيزي ومصلحتي الشخصية والخوف على المال والجاه والسلطان. فإذا ما تحرر العقل وتجرد استطاع أن يؤمن. ولذلك تروحوا تلاقوا في أمريكا يهاجموا الإسلام، يروح الناس شارين كتب عن الإسلام يقرؤوها، يقول لا الإسلام حلو، يسلموا. والإسلام هو أسرع الديانات نموا في أمريكا بصورة غير عادية. ليه؟ لأنه ما عندهمش وما عندهم أي حد يقول أي حاجة، فدي صفة يستفاد بها. ولذلك أقول: حرروا العقول واجعلوا ما حولها هو أن ربك يعلمك طريقة التفكير ويمنعك فقط مما يضل به العقل. وهذا ما نتناوله في الأسبوع القادم إن شاء الله، اللي هو ما الذي يجعل العقل يضل، وما الذي يجعل العقل يرشد، وما هي طريقة التفكير الصحيح. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا.